أهلا ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. وصفة اليوم بسكوي غالات اللي كامل نحبو نرافقوها مع القهوة ولا الحليب. قدمتها لكم بطريقة سهلة مع سر اللون البني على الوجه. نروح نشوفوا الوصفة مع بعض. في إناء نحطو 3 بيضات وبياض بيضة، نضيفو عليهم لافاني، مبشور الليمون ونص كاس سكر، ونخفقو كامل المكونات مع بعض جيدا. نزيدو لهم نص كاس عسل وكاس زيت، سعة الكاس 220 مليلتر، ونواصلو الخفق. وفي المرحلة هذه راح نضيف الفارينة تدريجيا حتى نتحصل على عجين طري. بعد ما تحصلت على القوام اللي نحتاجه، نضيف كيس ونصف خميرة كيميائية وزن 15 غرام، وندخلها جيدا في العجين. كما راكم تشوفوا هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. نروح نشكل البسكويت تاعي. نرش سطح العامل بالفارينة ونحل العجينة تاعي بالحلال على سمك 1 سنتيمتر. بعد ما حليت العجينة تاعي نطبعها على شكل دائري، ونسد في الحبات تاعي في مول بعد ما دهنته بالزيت، وندهن لهم الوجه بصفار البيض. ضفت له قهوة سريعة الذوبان بعد ما ذوبتها في كمية قليلة من الحليب، وهذا هو سر اللون البني اللي رايحين نتحصلوا عليه في الأخير. بعد ما كملت كامل الحبات نزينهم بالفرشيطة بالطريقة هذه، وندخلهم يطيبوا في فرن مسخن مسبقا على درجة 170. كي يطيبوا من التحت نشعل عليهم من الفوق حتى يتحمروا مليح. بعد ما يطيب البسكويت تاعنا نخليوه حتى يبرد مليح ومن بعد نقدموه. وهاوليكم هنا في صحن تقديم. كما راكم تشوفوا لونه هايل، وهذا كان بفضل إضافة العسل في الأول اللي عطاتنا اللون الأحمر الجميل، وأيضا مزيج صفار البيض وقهوة سريعة الذوبان عطاتها لون بني رائع. أما ذوقه هايل، وإضافة مبشور الليمون عطاته ذوق مميز، وجا مقرمش من الخارج وطري من الداخل. رافقوه مع القهوة والحليب وعلى بالي راح يعجبكم بزاف. وكما العادة نقولكم شاركوني آراءكم وتعليقاتكم، واستنوني في وصفة جديدة ومميزة، ومع السلامة.